السلام عليكم مشاهدي الاعزاء، قناة انني ترحب بكم. جيت اليوم باش نصور لكم هذا ال rond-point ديال البريوري كي ولات. شوفوا كي كانت قبل، شوفوا كي ولات دابا. نتوما تتشوفوا كاين دابا طريق تتمشي لعكراش العين عوده، كاين طريق تتمشي l'autoroute للرباط، ها هي، وتتخرج من هنا وتتمشي للرباط. ها l'autoroute اللي غادي للرباط هو هذا. وكاينه طريق اللي تدور من هنا، نتوما تتشوفوا تدور من هنا. شوفوا هاد السيارة هي دايرة ال signal، ها هي دايرة، هي غادا، نتوما تشوفوا غادا دابا للسلا هادي، ها هي غادا، نتوما تتشوفوا هذيك دابا ولات غادا لسلا. الطريق ثلاثية هذيك الطريق هادي. وكاين من الجهة الاخرى جايين من سلا ومن عكراش، من عنق الجمل pardon، ومن سلا وجايين وغادي. كاين اللي تيدخل على اليمين تيمشي l'autoroute، تيشد l'autoroute ديال الرباط. كاين اللي تيدير ال rond-point وتيدور تيطلع البريبري، وكاين اللي تيشد الطريق الاخرى وتيخرج العكراش ويدور ويطلع للطريق فاس، طنجة، الدار البيضاء، مكناس، وجدة. donc هاد ال rond-point هادي تتفرقوا منها الطرقات في الحقيقة. وهاد الطريق الاخرى هادي نتوما تتشوفوا معايا، هادي غادا البريبري. حقيقة ردوها روعة روعة ما كان. وهذا واد بورقراق، هو تيبان، ها هو تيبان واد بورقراق. حقيقة منظر رائع مع هاد الشيء اللي طاحت شوية د الخضورة، واخا هكاك الشتا باقا ناقصة شوية. المهم بعدا على الأقل عطات واحد شوية د الخضورة. هاد العقبة ديال البريبري هي اللي باقا شوية فيها مشاكل، هانتوما تتشوفوا معايا باقا حقيقة فيها شوية ديال المشاكل صغيرة صغيرة، داكشي علاش. أما هاد ال rond-point بحقيقة صرعوها صريع، ونتمناو يديروا شي قنطرة بين هاد الجبال هادو بحال اللي غادي سيدي قاسم الناظوري، والطريقة الأخرى اللي مقابلة معاه يديروهم تما قنطرة غتجي رائعة، ونتمناهم يديروها. إلا داروها تما حقيقة غادي تكون واحد الحاجة رائعة في المغرب، في الرباط والسلا. غيولي هذاك الشيء، غيفكوا العزلة على هاد المنطقة ديال السيد قاسم الناظوري والجهة اللي مقابلة معها، تكون واحد القنطرة رائعة الحقيقة. نتمناهم يديروها إن شاء الله. هذا مجرد اقتراح. أما هذا هو الموضوع ديالنا اليوم، هو هاد ال rond-point هادي. شكرا على المتابعة ديالكم، شكرا جزيلا لكم.